إيه. بس يراد يعني نقوي شكوكنا بالتداخل في الفعاليات، يعني بين الصهيونية المعروفة بأعدائها للعراق وبأهدافها الخاصة وبين السلوك الأمريكي. يعني أهداف إسرائيل إذا حركت الإيران ضد العراق تتنافر مع الأقوال أعلنها هو الوصول إلى نهاية سريعة. شوف شلون تلقى أي نعم. فأنا الحقيقة تقديري للموضوع يرتبط بالنوايا وما هو خلف التصرفات اللي بنشوفها من الناحية التفصيلية، ليس لها ذاك الوزن الكبير، لكن هي مؤشر لنوايا خطيرة. وأنا قبل تصريح ريغن يعني ذاك الاجتماع الأربعاء الحقيقة يعني اعتبرت الموضوع مؤامرة، ولا زال يعني في سماعي لما قال ريغن ما تصورت يتكلم هالشكل. يعني بعض الفقرات فعلا يعني أنا في رأيي من انكشاف الموضوع وحتى طريقة التعامل مع الموضوع إلى حد الآن هو يعني يخدمنا، يعني لصالحنا أكثر ما هو ضدنا. لكن في تقديري للتصرف الأمريكي واللي يأتي مباشرة بعد إعادة العلاقة بيننا وبينهم، يعني أنا أفرق وأسميها مؤامرة ومؤامرة كذرة لو كانت هذه قبل إعادة العلاقة، ولكن عمليا أول اتصال هو صاير بعد إعادة العلاقة. فهنا ينطي هدف مقصود للتآمر، يعني أكو قصد حتى إعادة العلاقة ما هدت النفوس وصار شيء طبيعي. زيادة تسجل وانت قاعد بالاجتماع، يعني ملاحظات لما تذكر حتى تفيدك بإعداد الرسالة غير التصريح. ولذلك سيادة الرئيس أنا إذا تسمح لي يعني كقناعة إلى حد الآن أميز بين الموقف الأمريكي في هذا التصرف وبين الموقف السوفيتي في بداية. الموقف السوفيتي في بداية الحرب له خلفية والظاهر منه أكثر من المخفي، ولكن الموقف الأمريكي الآن الظاهر منه يتناقض مع المخفي، يعني مو يختلف. ما أظهروه أن ابتداء من بدء العلاقة إلى حد الآن من نجي نقول الموقف الأوروبي والأمريكي وتطور باتجاه الحرب، نضع أول مرة أمريكا بعدين كانت يعني هيك بدأوا يتصرفون، يعني إمعان في الإنسان قد ما يكون في طريق أكو مساحة جنابك أنت علمنا على هذا الشيء في السياسة الدولية وعدم الصدق، بس باطنيا 100% أكو اختلاف. هذه هنا الحقيقة لازم نوقف عندها إلى حد، وأنا من أوصفها بمؤامرة مقصودة مو لكي نوهب نفسنا، لا، لكي نعرف كيف نتصرف وأيضا بهدوء تجاه شعبنا وتجاه أمريكا وتجاه السياسة الدولية وتجاه إيران وفي مواجهة الحرب. بس لازم احنا مع نفسنا وأعلى مستوى قاعدين الحقيقة نقول ماذا يعني التصرف الأمريكي اللي موجود. ما أريد أخفف منه نهائيا لكي أبقى أنا وغيري محصنين. أنا في اعتقادي حصانة شعبنا نتيجة الحالات تجاه الاتحاد السوفيتي يمكن تسجل 15% أكثر من حصانته تجاه الجانب الأوروبي أو الأمريكي. ولذلك نحن يعني لازم هذه القضية نضعها في حجمها الطبيعي. الخطورة في التصرف الأمريكي إنه من 12 شهر أو 18 شهر أو 14 شهر ينطي هدف مقصود للتآمر، يعني أكو قصد حتى إعادة العلاقة ما هدت النفوس
صار شيء طبيعي. جو زيادة تسجل وانت قاعد بالاجتماع، يعني ملاحظات لما تذكر حتى تفيدك في اعداد الرسالة. غير التصريف. ولذلك سيادة الرئيس أنا إذا تسمح لي يعني كقناعة إلى حد الآن أميز بين الموقف الأمريكي في هذا التصرف وبين الموقف السوفيتي في بداية. الموقف السوفيتي في بداية الحرب له خلفية والظاهر منه أكثر من المخفي، ولكن الموقف الأمريكي الآن الظاهر منه يتناقض مع المخفي، يعني مو يختلف. ما أظهروه أن ابتداء من بدء العلاقة إلى حد الآن من نجي نقول الموقف الأوروبي والأمريكي وتطور باتجاه الحرب، نضع أول مرة أمريكا بعدين كانت يعني هيك بدأوا يتصرفون، يعني إمعان في الإنسان ايش قد ما يكون في طريق أكو مساحة جنابك أنت علمنا على هذا الشيء في السياسة الدولية وعدم الصدق، بس باطنيا 100% اكو اختلاف. هذه هنا الحقيقة لازم نوقف عندها إلى حد، وأنا من أوصفها بمؤامرة مقصودة مو لكي نوهب نفسنا، لا، لكي نعرف كيف نتصرف وأيضا بهدوء تجاه شعبنا وتجاه أمريكا وتجاه السياسة الدولية وتجاه إيران وفي مواجهة الحرب. بس لازم احنا مع نفسنا وأعلى مستوى قاعدين الحقيقة نقول ماذا يعني التصرف الأمريكي الموجود، ما أريد أخفف منه نهائيا لكي أبقى أنا وغيري محصنين. أنا في اعتقادي حصانة شعبنا نتيجة الحالات تجاه الاتحاد السوفيتي يمكن يسجل 15% أكثر من حصانته تجاه الجانب الأوروبي أو الأمريكي. ولذلك نحن يعني لازم هذه القضية نضعها في حجمها الطبيعي. الخطورة في التصرف الأمريكي أنه من 12 شهر أو 18 شهر أو 14 شهر وهسه بدأوا يعني على مستوى رئيس الدولة يرسمون برنامج وصول الأسلحة إلى إيران. إذا كم يحتاجون من الوقت ليقتربوا من أهدافهم التي أعلنها ريغن ويحققوا النفوذ المقرر. إذا الحرب بموجب الرغبة الأمريكية طالما مدخلها السلاح، العلاقات الجديدة أنا هاي مسجلها يبقى الرفيق طارق يمكن، طالما انه مدخلها يعني رفيق طارق طالما مدخلها العلاقة الجديدة السلاح، فإذا من حقنا أن نشك انه أمريكا راح تظل تعتبر موضوع السلاح هو بالدرجة الأساس وصولا إلى النفوذ واقترابا من النظام اللي حدد ريغن في شطاره. وكون السلاح الحاجة إلى تكون قائمة أكثر قد ما تكون الحرب موجودة، فإذا من حقنا أن نشك في دعوات أمريكا إلى قتلها. يعني لا أريد بهالتفصيل بالرسالة إنه إحنا الآن بعد الآن راح نشك في دعوات أمريكا ونشك بحالة عملية. ريغن قال إنه إحنا نقترب إلى إيران عن طريق السلاح. السلاح الدولة إيران تحتاجه أكثر هي بالحرب. إذا إيش كثر كم سنة ريغن بعد يحتاج من استمرار الحرب حتى يقترب من الأهداف اللي هو مقررها والنفوذ اللي مقرر الحصول عليه من إيران. هذه هي يعني النقطة الخطيرة بالمؤامرة. وإذا كان راح تجاوبون تقولون لا احنا ما نحتاج إلى هذه في ظروف الحرب، إذا من حقنا أن نشك
بالصيغة اللي أنتم تريدون توقفون بها الحرب. وهذا يرتبط مع شكل قديم، ودائما أنا ويا رفيق طارق متواصلين تفصيليا شلون ينتبه. وحتى التعابير الفرق بين إيقاف الحرب وبين إنهاء الحرب، يعني حد الموضوع حساسي. الأمريكان يعني اكو مراقبة لهم. ليش اقول لكم اني ما تفاجأت؟ بس المستوى الرديء يعني لا اخلاقي بالتصرف على المستوى هو هذا فقط الشيء. اما والله اني ما متفاجئ يعني، لانه ملاحظة حتى في دول المنطقة اكو رغبة صهيونية انه الحرب ما تتوقف خارج رغبتها، انه الحرب تتوقف ولا تنتهي. وهذه تتصل برغبة حتى بعض الناس دول في المنطقة، لأنه يريدون إيران تظل تطلب ودهم طالما الحرب ما منتهية، وتظل تتعامل وياهم بقدر من المرونة، ويظلون يريدون يظل العراق أيضا يتعامل بمرونة على حساب المبادئ، إن كان مع الدول الغربية أو إن كان مع دول المنطقة. ويريدون بعض الزعامات اللي هم يعني رايدين يخلقوها بطريقة غير مشروعة في المنطقة تظل قائمة ولها نفوذ ولها تأثيرات، طالما أنه إيران تخشى أنه العراق يعاود الحرب، والعراق يخشى أنه إيران تعاود الحرب. وهذه مع إيقاف إطلاق النار والتفاوض هي هذه المؤامرة الآن، لأنه أراضينا بيد إيران. نظل نتفاوض وظل الأراضي داخل إيران، ويظلوا الأمريكان يخوفون الإيرانيين، ومع ذلك يظل السلاح هو العنصر الأساسي اللي يوصل ريغن إلى النفوذ المقرر وإلى التقرب، إلى درجة التقرب المقرر. ما طول الحرب توقفت دون أن تنتهي. أما الحرب تستمر أو تتوقف دون أن تنتهي، هي الحالة الوحيدة اللي توصل ريغن بموجب خطابه إلى درجة تقرب وإلى نفوذ مقرر في إيران. وفي هذه في كل الأحوال لا يمكن إلا أن تكون على حساب العراق، ولا يمكن إلا أن تكون يعني ضمن صيغة تآمرية على العراق. هي شنو الصيغة التآمرية؟ يعني استمرار حالة الحرب وهدر الدماء هذا تآمر. إيقاف الحرب مع إبقاء حالة الحرب هو تآمر. نعم. كان سيادة الرئيس من ناحية الجوهر أفرد كثير من الموقف السوفيتي في بداية الحرب وعدم تزويد السلاح، كان موقف سيء، موقف معادي، لكن كان خلفياته معروفة وأكو له بدايات ومنقطع. وكانوا يصرحون في إعلامهم أنهم ليش بدأت الحرب وما معناه، فاهمين أن العراق بدأ وكان ممكن ما تقع الحرب. بس هنا وقعت في مرحلة ويا أمريكا على إعادة علاقات والدعوة إلى إنهاء الحرب والتلميح أنهم يعرفون العراق للسلام وحرب وإيران إرهابية، وفعلا إرهابية وعدهم. فأكو في السلوك وفي الجوهر أنا أميز بين الموقفين، وخاصة أن موقف يجي بعد 6 سنوات وموقف في فترة خبط الأوراق، يعني حتى إضافة إلى الخلفية اللي بيننا وبين الاتحاد السوفيتي قبل الحرب من 77. السنة الأولى كان هناك نسبة كبيرة من العرب وأصدقائنا ما يعتقدون أنه إحنا ما بدينا الحرب، ما يعتقدون أنه كان ضرورة لازم نسوي هذا الهجوم الكبير، إضافة إلى الأطراف المعادية إلى. بس الآن بعد 6 سنوات أن يكون هذا التصرف من قبل أمريكا فهناك تميز كبير، لذلك أضع في إطار أنا سيادة الرئيس أشم بين الأسطر في خطاب ريغن شيء مضاف ينطي هامش من الأهمية لإيران أكثر منه، وهذا معنى مستعد ينطي
شبرين من العراق لإيران لكي يكسب الحكام الجدد. وهنا نعم التركيز ايش قد إيران مهمة اقتصاديا ما أدري إيش حدود الدعم ما يخالف. ما أنا أريد عن النتيجة اللي أستند إلى ماذا هو التصرف الأمريكي والنوايا الأمريكية الحقيقية واللي هي برزت الآن مو جناح من الأسلحة البيت الأبيض خلاص. يعني ما لازم. حتى وزير الخارجية قال أنا ما أندل كذب، قال لا أنا أقول المستشارين كلهم قالوا كذابين. يعني الظاهر وزير الخارجية ما كان يتصور يلجأ ريغن السرعة يحكي، فظهر ضغوط كلش قوية ولا لويش استعجل استغرب ولا هو ما يقبل بهاي الحالة وشلون صايرة تصريحه شلون. فالاهتمام الكبير في خطابه تركيز على أهمية إيران الحقيقة يضيف شيء جديد على بعد المؤامرة، لأن إذا كان بس إدامة الصلة وإعادة رهينتين بها سلاح زين من يسوي مراكز هناك ويقوي طرف بحيث يستلم الحكم، إيش لازم ينطيهم؟ لازم ينطيهم شيء، وهذا الشيء من العراق لكي يأتي الحكم الجديد قوي ومقبول شعبيا أنه هو اللي حقق، وبالتالي أخذ شيء من العراق. وهنا ارتبط الجانب اللي جنابك تشير عليه باستمرار في موضوع إيقاف وقف إطلاق النار. وقف إطلاق النار معناها جزء من أراضينا في إيران مهمة جدا اقتصاديا واستراتيجيا، وعندنا كذا ألف مسير إلى آخره. سيادة الرئيس أنا شايف بالنسبة للرد العلني اللي تفضلت به في تطويره، وخاصة بعض الفقرات لأن تتطور مرتبطة بخطابه هو من أنا في رأيي حتى الفقرة اللي تخص الإرهاب يقول الناس يشككون في إرهابنا في محاربة الإرهاب فليسألوا القذافي، يعني رد سخيف تسمحوا لي. يعني التصرف الامريكي تجاه القذافي الان احنا ايضا صرنا نشك انه نعم مو هذا سببه، يعني مو هذا السبب، مو هذا سببه، يعني اكو اسباب غير الاسباب اللي نعم. علينا طبعا. نعم. يعني اكو اسباب غير الاسباب نعم. اللي علينا مو الارهاب. نحن نعرف ان دور ايران في الارهاب دور ايران في الارهاب اكثر من ليبيا. يعني هي على الاقل ابو ليبيا ينكر انه هو ارهابي يقوم باعمال، لكن ابو ايران يعني ايديولوجيتهم معتمده على الارهاب، نشر الارهاب لكي يصدروا ما يسمى ومتعلقة بأمريكا بالذات. ومتعلقة بأمريكا بالذات. ليش ويا ليبيا خطية تضرب بها الرجل القوي، وليش بهذا تروح تتوسل وتنطيهم حتى سلاح؟ يعني هذه بالعلن لازم نشوف الحقيقة ما أدري. ها؟ وما احنا ندافع عن ليبيا، لكن ليه؟ يعني نشكك بأنهم ضد الإرهاب، لأن هذه تهم أوروبا ما أدري. يعني المهم أنا في يعني من شتت التركيز، يعني التركيز ما نضيعه، لكن الإعلام ممكن يعني يتناوله بأي طريقة من الطرق وفي توقيت معين. الحقيقة أنا مع تطوير هذه النقطة، لكن ما أدري إيش قد سيادة الرئيس بنفس الوقت أن نذكر كل هواجسنا وتحليلاتنا في رسالة إلى الإدارة الأمريكية. يعني الآن هل بنفس الوقت أم نتوسع بعض الشيء بالشيء العلني وننتظر أيضا وإحنا طالبين يدزونا تفسيرات، نشوف تفسيراتهم بعد ممكن تكون أقمش، ممكن يذكرون أشياء أخرى ما ذاكرها. يفضل قبل تفسير ما أدري. يعني كل تحليلنا وفهمنا للتصرف الأمريكي مفيد الآن كله يعرفوا. يعني هذا
مش قد أنا أنطي أهمية في موضوع التأكيد على ارتباط أجنحة إيرانية أو السياسة الإيرانية في أمريكا. يعني سيادة الرئيس الناس الموالين لعصب النظام مبنيين على كره أمريكا. فمن هذا الموضوع صار مكشوف. أنا أعتقد الحديث في الإعلام الموجه وخلال المعارضة بالعكس ما يقوي، يعني يعطي أمل للشعوب الإيرانية، بالعكس يهديهم، لأن هم استراتيجيتهم مبنية على عداء الشيطان الأكبر. لما تتذكر هالتفاصيل في هذه العلاقة، يعني الموضوع أنا أعتقد يمزق الوضع الداخلي. أما في بالنسبة للعراق نشرح جوانبه لكن ما ننطي الحجم لأنه سيغير موازين الحرب، لا، ننطيه باتجاه التشكيك. يعني كيف يعني وضع حكام إيران وادعاء أنه ضد أمريكا والصهيونية، ومنذ السنة الأولى من الحرب إلى حد الآن يوم بعد يوم الخط البياني يزيد من كشف علاقتهم بالصهيونية وبأمريكا، وبالطريقة اللي نقدر نشوفها، طريق المحاور وطريق الاتصالات السرية إلى آخره. هذه تحصن شعبنا وتأكد له أنه هو على طريق صحيح، وأنه هو مستقل، وأنه هو يتعامل مع الدول الكبرى على قدم المساواة بما يخدم مصالحه، ودون أن ننطي للقضية حجم كبير أنه السلاح راح يطور قدرات إيران وبالتالي ممكن تأثر علينا عسكريا. أنا في رأيي هاي لا، يعني يكون الحديث سياسي فيما يشوه صورة إيران ويعمق هذا التشويه أكثر مما أن ننطي حجم لوزن هذا العون الأمريكي على ميزان الحرب. وأنا الحقيقة مع الدكتور سعدون في موضوع يعني الدول العربية اللي نعتقد لها علاقة وصداقة مع أمريكا أكثر من الدول، وحتى شرحوا كصيغة وإنما تجاه آخرين اللي ما لهم علاقة، يعني توضيح هذه القضية وتطمينهم. يعني شايف يعني مهمة جدا. بس سيادة الرئيس بالنسبة للاتحاد السوفيتي في حديث حول هذا الموضوع، يعني احنا نحتاج إلى يعني حديث وياهم حول هذا الموضوع، أو يعني مجرد التصريح اللي راح يصير واحد ما أدري. ما نحتاج حملة مع الدول اي ما نحتاج. يعني في رأيي يعني مع الدول الأوروبية والدول العربية نعم. أفضل مما تكون الحملة مع الدول الشيوعية، نعم. لأنه هناك تأخذ يعني تفسير غير التفسير. لكن مثلا بكره أنا سافرت البلغاريا، سافرت لكن يطلبون صار حديث عندنا تفسير نحكي نسافر عليه نعم. بشكل هذا اعتيادية. نعم نحكي نعم. نفس هذا التحديد، يعني مو كمهمة مباشرة ونروح ونحكي وياه، لا، يعني وهي فعلا تصير يعني خلال شهر شهرين فعلا كلهم راح يشافون بشكل ما مرسوم، بس يؤدي نفس الغرض. سيد الرئيس 18 شهر روحه وجايه، ما بدنا شهر اختبار الرئيس الامريكي الجزء عن خامنئي ما يعتبر المخابرات رسمية، يعني ما يعتبر المخابرات جهة يعني رسمية، لأنه إذا كان الأمريكان خلوا يقولون من هم الجهة اللي راح تدعم، الأمريكان ما يقولون لأنه أكو أشياء كثيرة ما قالوها. ومع ذلك يعني المخابرات هم داخل إيران، يعني مو خارج إيران هم جهاز رسمي من الأجهزة الإيرانية، وهو جهاز سياسي، يعني جهاز استخبار سياسي. المخابرات وصفها هالشكل في المهمة والتركيب والأهداف والوسائل. ومثل هاي الأجهزة اعتياديا يفترض أنها ما تعمل إلا بقرار من السلطة السياسية العليا، إلا إذا كانت إيران كل جهة تعمل وفق هواها، فهذا شيء آخر. تفيد الرفيق لطيف. وخاصة إيران المخابرات مسويها وزارة تسيير
سيد الرئيس أنا أشك أن القضية يعني تبدأ بموضوع تداخلات حول الإطلاق صراحة هذا وإشارة واضحة كلام الرئيس في حالة ما بعد الخميني وبحضور الخميني يعني يعني حتى في الجانب الأدبي ما يتكلم فيه يسمعوا كل العالم والخميني ما ظن اللي يسمعوا يعني الشعر ما يصح الأمر تبدأ سيدي فسر وتفجر فجأة يبدو حالة ما بعد الخميني مو طويلة بحيث ما يهمهم ما عاد يهمهم ردود فعل الخميني. سيدي الرئيس تنتهي فجأة بموضوع أن الدفع الأولى هي موضوع أسلحة دفاعية ومواد دفاعية. سيادتك تذكر الصغيرة والكبيرة فيما يخص ما يقول العدو والصلاة. الإسرائيليين رسموا وأشاروا أنهم 2 أو 3 مرات نقلوا صواريخ استنجا من أصل 150 قاذف اتفق عليه. حتى أنت ضمن الأسلحة الدفاعية للشعب. اليوم أو البارحة بما قبل نشر سيادتك من الشام قال لأنه الإسرائيليين عالمين أنهم أملكوا هذه الأسلحة تحت المظلة الأمريكي. المظلة الأمريكية. كل شهر قبل سنتين احنا كل السنة اللي بدنا موافق عليه. أنا أعتقد أن الإسرائيليين أكثر دقة. كان شهر مزيد. أنا في تقرير سيد الرئيس اتفق على السيناريو الكامل فيما حالة ما بعدكم ومستقبل مجموعة معين. وإذا صدقوا في النوايا الأمريكان أنهم يريدون وضع حل هذه الحالة وسائل الدموية الحريصين على استقلال بلدهم. هنا تقف زمان شغلتين تساؤل السياسة في اللقاء الأخير. يخاف أن الأمريكان يتوهمون بسبب مرونة الدولية يعني احنا دائما نقول نعم لكل ما سلام ترصادون أشار وأنا أكد له نعم ممكن أن يتوهم على أي شيء؟ لأنه التعامل العملي يعني هيك يعني يصير علينا لو هاي انتم توافقون عليه لهذول الإيرانيين مخابيل ومجانين ومتعنتين وكذلك يعني دائما. فأنا أعتقد سيد الرئيس أنه حتى مضطرين إلى صيغة إنهاء الحرب وفي مقترب في تصريح في كلام الرئيس الأمريكي هي إلى وجهة النظر الإيرانية أقرب بكثير إلى وجهة النظر العراقية والدليل يقول وفي هذا الصراع الذي لا معنى له كما نستطيع أن نساعد في تحقيق إيقاف إطلاق النار وليس انهاء الحرب وفي الأخير تحقيق تسليم. وهذا ما سيادتك أنا شايف حذر سيادتك من أنه ترى إلى فقط وقف إطلاق النار وليس عودة إلى الحدود كما كانت وراها تسوية. وهذا اقتراب من الموقف الإيراني وابتعاد كلي عن مراعاة المصلحة. يقال هذا السيد الرئيس يعني هذا اللي كاتب لي اياه المستشارين اللي راحوا اليوم. انا في تقدير السيد الرئيس يعني الحاله هي اكثر من حاله تقدير اجمعوا انها موازنه نفسها للتوازن العسكري. انا في تقدير السيد الرئيس شغله يعني قد لا يتبلغ بهذا التامر انه يحطون بنت رجل لها لكنه تنتهي الحرب بغزل ومجاملة لإيران على حساب مصلحة. يعني العدل يقين أن العراق أما عبر عن سيادة أنه مو بساطة لكنه هم كي يرضون إيران
يعني كلام رئيس الجمهورية يتحدث عن طرفين متصارعين عسكريا. صحيح الموضوع من حيث الفضيحة ما يتعلق بهم اثنينهم، لكن من حيث الظرف اثنينهم داخلين حرب ضد بعضهم، فمن يجي ينطي هالأهمية لطرف معناه انه ممكن ان يتصرف على حساب الطرف الاخر. واضح يعني ما هم مو اصدقاء العراق اصلا، مو اصدقاء. يعني يتحدث الحرب قائمة، طرفين مصطلحين، الموضوع موضوع سلاح يصل الى الطرف الاخر، وانطاء تحليل استراتيجي ليبرز به اهمية الطرف الاخر بالنسبة للمصالح الامريكية. فاذا هذا واضح، ولم يتحدث عن اهمية الطرف الثاني لا في المنطقة ولا في الامن ولا في التوازن ولا في اي شيء اخر. معناه يعني لو الموضوع ما بتحدث به عن الحرب نهائيا بس عن هالجانب لا بأس، لا بأس. لكن ايضا جاء قايل وانه احنا نوقف الحرب فلان شيء فلان شيء. طيب الحرب بين اثنين لما يغفل الحديث عن الطرف الاخر واهميته، معناه هو ممكن ان يقبل تضحية من الطرف الاخر على حساب ترضية الطرف اللي نوعا ما. وموضوع الانفلونس اللي اشار عليه اللي سيادتك غطيته ما تحدث عنه لانه واضح، يعني خلق التاثير واخذ ابعاده وبالتالي الاضافه ايضا اللي يدخلوا باصابع يدخلون بها، فمعنى عمليه التسليح سيد رئيس القوات هذا بصيغه وهو لو كحلها يعني مجابرها. العراق سيدي صار له 4 سنوات على الارض الوطنيه، وللايرانيين وجود على الارض الوطنيه. الايران عبر 4 سنوات المنصرمه هي اللي تهاجم وتتحرر، والعراق هو اللي يدافع. العراق هو اللي يستجيب لكل نداءات السلام، وايران هي المتعنتة. يقولون في دفاعية. يعني شنو بده يدافع حتى باسلحه دفاعيه؟ يعني احنا حق بها هاي دفاعية. لا وهذه ايضا هذا التسمية لكلام الرئيس. صحيح. يعني اللي يحكي هالشكل طيب خليه ينطي لاخوته، يعني خليه ينطي لاخوته المدافعين مو ينطي لاخوته المهاجمين. يعني ايران تقول انا دا اهجم مو دا ادافع. بس الاخوة ايران هي الاصلية. هو قال لي اياك مضبوط هذا واحد من ربه السلاح. إذا عن العلاقات السياسية سيد الرئيس، يعني أولا هم شالهم علاقة مع الموضوع السفارة والوكالة وراح لحد لا نهاية. إحنا صار لنا علاقتنا طيبة وياهم تقريبا سنتين. صهيونية أبو علي، صهيونية كل حكي الآيات تعرفوا وين يوصل وين يصب، تعرف من هو الخطر الحقيقي. عليه سيد الرئيس هذا إن شاء الله بيترد صهيونية، بس إحنا إن شاء الله ما ننقر الحبايب، لكنه نهيئ أجواءنا وشعبنا وقياداتنا أنها إن شاء الله ما تقدر. أنا مرة في المؤتمر الفطري الأول ما أشرت إشارة رفيع طارق موافقني عليه. ومع الشرطين ماذا في تفرق الجوي أبسط يعني ما يعتقد أن الاجتماع الإيراني غير مصحفي، لكن ما يمن كتب ذلك. هو بلدان العالم الثالث الغنية مزاجيا
أقرب إلى الغرب عندما تقف في نقطة حياد وسطية، أقرب إلى الغرب من الشرق. يعني مو فقط هذا الاعتبار، إنما الاعتبارات كثيرة. وما إذا كان هو الشيء سيد عايش بيسبب حزب تويت هالشيء لو في لك حساب تطلع في سنين صراحة رفيق عدنان، لا أنا فهمت يعني سيد اللي الرئيس. اعتقل المجموعة الأمريكية خط، واللي ضرب حزب توده خط داخل إيران. يعني خطوط وتوازن قوى. يعني إيران من هنا إلى 20 سنة وهي تظل يعني تطحن نفسها. ما تشوف نفسي. بس إذا سمعت سيادتك يعني في الخلاصة حكي الرئيس الأمريكي كلام خطر كثير في الجانب المنطقي، وما أمامه إلا أن يقول أكثر من اللي قاله تأخذ كثير من الأمور وهذا في تقديري التهديد الأمريكي مستقبل بعد ما اشتغلت عليه أطراف كثيرة من أصدقاء أمريكا وإيران والدولة لمرحلة قادمة. وفي تقدير السيد الرئيس له قسم كبير بها، قد لا تريد أمريكا أنها، لكنه أمريكا نفسيا متهيئة وذهنيا في جانب القيادة الأمريكية أن الأمور اللي تصير فيها التسوية هي على حساب العراق أكثر من هي على حساب إيران، يعني في فرعيات في حالة مقادمة. صحيح. نعم في خطر. قبل فترة وقبل ما يصير الإعلان عن التسليم، الرئيس الأمريكي أعلن منذ 18 شهر قفلت الاتصالات الدبلوماسية بشكل مكثف. فهل مدة سيدي صارت احنا لو قايلين لنا من شهر وودينا لهم طيارة يعني كان شوية قلقنا يتقل، بس ب 18 شهر يلا دز لهم طيارة. إذا كل 18 شهر طيارة يا هذا وقت طويل. هذا مش احنا. أول شيء بالعام. لا هسه هو بده يحكي احنا بالتأكيد على طريقتك. إذا 18 شهر دز لهم بس طيارة واحدة، يعني وبعد ما تقرب فينتظر شهر حتى يدز عدد الطيارات هو قال كل المقررة. الشحنات اللي راحت ممكن تجي مع الظاهر. قصده الحجم. مش كبرى. أول شحنة راحت في سبتمبر على أول قرينة أو فترة من غير غض النظر مع اليهود. غير خاص سيدي هذا الشغله يقول عليها هو أنا صحيح زيادة سيدي الغاية شو مادة زيادة للغزالات ومنظومة صواريخ جوجة أو أرض جوجة يعني قسم وحدة صمام، وحدة فاس سيستم، وحدة واشر بريك مال طيارة، وحدة هارنسز مال طيارة. هو كل الشحنات أنا مسوي داري مو طيارة سيدي الرئيس، لكن تمشي ماكينة لمدة سنة. هو الشحنة الإسرائيلي كان يسمونها صحفيين كميات كبيرة من الإسرائيليين يشتري مستشفيات بيروح يشتري عندنا الإسرائيلي يشتري السوفيستيكيتد اللي هي هاي رحمة صغيرة صندوق 10 لمبات يعني بتسوي لها كيلو. نعم. موضوع الفاو ضمن هالفترة مرة سيادتك بتحديد سابق أشار بشكل دقيق إلى مشاركة أمريكا عن المستهدفين ومحاولة القطاع الاتصال به. يعني مسألة الفاو ضمن 18 سنة. هناك إشارة عند الحديث عن مصدر القرار الأمريكي. مصدر القرار الأمريكي أنا أعتقد أن المقع بخطأ كبير عندما نحدد مصدر القرار الأمريكي فقط برئيس الجمهورية وببعض الوزراء. المحاورات الأمريكية
خطاب ريغان ولا انا اعتقد الوضع الحالي نعم سيد اللي اريد اقول انه سيد انه احنا المرات انه نقول اكو مصدر انه واحد مثلا مع العراق او الان في نقاش في الوسط الامريكي انه قسم بيناقشون الرئيس الامريكي حول مساعدة ايران ضد العراق. انا اقول مصدر القرار الامريكي هو واحد الحديث اللي صار في وقته حول لقاءات رفيق طارق مع بعض المسؤولين الامريكان صارت اشارات الى انه هناك البعض منه يقولوا مثلا ما ندري احنا فلان مساله مال السلاح سلاح انه فقط سيد ما اتذكر بالضبط حديث مال انه هو اساسا السلاح صار انه موقف امريكي ماكو شان الامريكان ما مطروح عليهم هم يشتروا كانوا يكرون بعض حلفائهم والماكينه العسكريه الايرانيه في بعض حلقاتها تمشي وحلقاتها غربيه. نعم. وتتواتر الاخبار انه بعض حلفائهم يزودون ايران في بعض هذه ويقولون احنا ما نعرف وما صار هذا الكلام. يقولون احنا ما نعرف والامريكان كانوا يعني يقولون حمله لكي لا يصل الصلاح. كانت حملة تضليل واسعة هذا الاتجاه اللي صار لا مو حملة تضليل وانما حملة مخططة يعزلون ايران عن مصادر التسليح حتى ورقة السلاح الامريكي اللي تجي صفقة متفق عليها تكون قوية في تأثيرها وتستخرج شروط قوية. يعني هذا هو اللي يقول سيدنا المصدر القرار الامريكي هو واحد بتأثير صهيوني موجود. الوضع العربي انا اعتقد انه دول الخليج العربي راح يصير عندهم مع مسألة خطاب ريغان رد فعل فيحتاجون تقوية من قبل سيد عثمان فضل. على المستوى الاوروبي انا اعتقد هناك اشارة في الخطاب ريغان مبرر ايران من التورط في عمليات ارهابية. ربعكم خيرة الأنباء يعني راح نصدر بعض هذا اليوم تصريح رسمي عن العراق حول الموقف الأمريكي بالعلاقات الجديدة يعني حتى وكالة الأنباء على المستوى الاوروبي سيدي هناك تبرئة من ريغان لايران على التورط. هناك تبرئة من الرئيس الامريكي لايران حول تورطها في عمليات ارهابية بينما كل الدول الاوروبية تصريحات متواترة بان ايران مصدر ارهاب واضح بالعالم. يعني انا اعتقد هاي مهمة اشارة عليه صار معروف. الوضع الداخلي انا اعتقد سيدي المهم انه ما نضخم المسألة داخليا عندنا بالاتجاه انه السلاح الامريكي صار عندنا التوجه حول بناء شعبنا وتعزيز هذا البناء والتعبئة واستمرار التعبئة بالتوجه. السلاح الامريكي من كان اقوى حالته موجود بامريكا بايران كسرناه كلنا حولناه الى حديد خرق. يعني هسه من كانت قوتنا الجويه بثلث هسه قد ربع يعني حولنا كله الى حديد خرق. هسه يعني شيء يصير السلاح. الوضع الداخلي انا اعتقد تم فقط مسألة التعبئة الجماهيرية بشكل جاد ومتواصل هذا الاتجاه. شكرا سيدي. ملحوظة بهذا الموضوع عن السلاح يعني للوضع الداخلي لما الناس تسألنا شلون السلاح الأمريكي نجا في إيران
اسبوعين. وان كان السلاح الامريكي يعني كله موجود، في اول كان 600 طائره ايران حطمناها، يعني كل الصواريخ عامله. شو سوت ها؟ 550 طياره. ايه 600. على الطيارات الإيرانية ايه يعني بيزوها عضوية الصلاة مع اليوم الجمعة ويعني المصلين يطلعون بشوي لما حطوا مثلا. نعم وفي شكرا سيدي. سيدي، في الاجتماع الماضي أنشرت أنه موقف أمريكا هو موقف تآمري، وهي مؤامرة مستمرة سواء ضد العدوان الإيراني أو تغذية إيران بالسلاح من مختلف المصادر، أو موقف أمريكا الأخير هو الحلقة الأخيرة من التآمر قبل انتهاء الحرب. وأنا أيضا أشير بحديث بأنه إعطاء الدول السلاح إلى إيران معناها هو استمرار الحرب، وهذه جزء من المؤامرة. فإذا ما أردنا أن توقف الحرب أن الدول تمتنع عن تزويد إيران بالسلاح. سيدي، من خلال قراءة رسالة ريغن يعني هناك انحياز كامل وواضح إلى إيران، والظاهر يعني إعلان ريغن هذه الرسالة هو بالإضافة إلى الوقوع تحت الضغط الأمريكي والرأي العام، أنا أعتقد رغبتهم في استمرار هذا الحوار، لما يقول إن أهدافنا كانت وستظل إعادة علاقة بإيران، واللي يقدموه من السلاح هو بداية الرشوة السياسية لإيران من أجل الدخول إلى داخل إيران. فسيدي، أنا أعتقد هذه الرسالة أيضا هي نوع من أنواع الإرهاب على دول المنطقة وخاصة الخليجية. يعني ربما بعد ما تطلع هذه الدول على موقف أمريكا ربما تبدي مواقفها تكون قلقة أو مترددة أو يعني غير مندفعة تجاه العراق. فأنا أعتقد أن نسارع في تنشيط نحتاج إلى نشاط دبلوماسي سريع حتى نقدر هذه الحالة نوقفها عند نقطة معينة لكي تفهم هذه الدول الخليجية موقف العراق وأن نستمر في فضح مواقف أمريكا. سيدي، بالمرحلة الحاضرة نحتاج مثل ما تفضل الدكتور سعدون إلى منهاج واضح للتحرك لفضح أمريكا على الصعيد الدولي، ونستخدم كل الإمكانيات العربية ومنظماتنا وأصدقائنا والكتاب في أوروبا، أصدقائنا الأوروبيين وفي أمريكا والجاليات مثل ما تفضل سيادتك الجاليات العربية لفضح أمريكا وخلق رأي عام ضد سياسة أمريكا وخاصة في هذه النقطة بالذات. شكرا سيدي. إذا نمشي هالشكل، رسالة وتصريح. بهالموضوع احنا يعني علينا تماما مهما يكون نوع حماسنا ان بالنتيجة النهائية نجمل القضايا اللي مقتنعين بيها احنا يعني بعقل بارد، لانه احنا بشر بكل الاحوال، والحدث من يكون يعني قريب وسريع، من يكون معزول عن احداث كثيرة، دائما ياخذ حالة انسانية من المتكلمين او حتى صانعي القرار. علينا باستمرار ان نعود لها حتى نحطها للحالة الانسانية في حجمها المطلوب وليس اكثر. خلنا نقول شنو هو الشيء الجديد بالسياسة الأمريكية.
يعني فيما يتعلق بي أنا ولا مقتنع يوم واحد إنه أمريكا ما تزود إيران بالسلاح، ولا يوم واحد يعني أبدا، لأنه هذا السلاح الإيراني قدامنا وقاعد يشتغل. يعني عداني مقتنع بكلام رفسنجاني إنه هو قاعد يصنع صواريخ ويصنع ما أدري شنو ويصنع، هاي خوم جو القاع. يعني واحد شيء مرئيات من الأمور. احنا صار لنا 7 سنين نتعامل ويا بعضنا ومعروفة هذه الأمور، مثل ما لا يمكن لإيران أن تقتنع أن السوفيت لا يزودون العراق بالسلاح ما كنت تقتنع بالمعلومات أبدا، يعني باستمرار. انت اكثر واحد تشوف، واحنا ليش؟ مرات اعتبر انه شكلك شوي ليش أقول يعني شنت الجانب الأمريكي بالفترة الأخيرة شنت أشك بيه، يعني 3 سنين الأخيرة 4 الأخيرة، يعني بداية الحرب طبعا أكثر، يعني بداية الحرب أقل، بعد 6 أشهر من الحرب بدأ يتنامى أكثر أكثر أكثر، لأنه أكو مفردات مبينة ذيشي، وبعدين اللي ما نشوفه منهم نشوفه بالحالة الإجمالية بالمنطقة الشمولية أمامنا. إذا الأمريكان يا رفاقي كانوا من السابق يزودون إيران بالأسلحة. الشيء الجديد هو اللي قاله رفيق جاره، لأنه يجي رئيس البيت الأبيض ويقعد شلون يعقد الصفقة، لأنه هنا ثمن الصفقة يصير أعلى. طيب ليش دخل هو كرئيس للبيت الأبيض على الموضوع؟ دخل من الاعتبارات الإجمالية التالية: أولا إيران في حالة ضعف وليس في حالة قوة مثل ما أشار الرئيس. 2 إيران ما بعد خميني اقتربت، يعني خميني يعيش 1000 سنة، يعني هو 87 الآن، روح 3 مو معناه اقتربت، أما بال90، يعني هو عمليا الآن خميني دي يصبح خارج القرار، يعني يصبح خارج القرار، يعني دي يصنع القرار. الآن الجانب الخميني في القرار الحيوي والتطبيق العملي اليومي هو ابنه أحمد، مو خميني. الجانب الحيوي شخصية خميني يدير يعني القرار ويصنع القرار السياسي انتهت. يعني لكن هل قد ما يرى شيء بأنه يجري خارج رغبته ما عنده قدرة على التأثير؟ الجواب لا، ما زال عنده قدرة على التأثير، لكن التأثير بالاتجاه العام وليس بالتفاصيل. وانتم كلكم رجال دولة صار لكم 18 سنة، تعرفون الإنسان إذا بس يقول وعظ شيء يعني شقد بالنتيجة يأثر. هسه أخذوني رفيقكم صدام حسين، لو بس يجي يقعد يحكي وعظ ويطلع من الاجتماع، يعني شنو بالنتيجة اللي يقرر السياسة هو الناس في قطاعاتها. حتى قرار جماعي انتم ما راح تقدروا تطلعوا، لأنه الشخص الأول ما طول مدى يلعب دور بالقرار، مدى يصفي حاصل تفاعلكم، فماكو قرار، وإنما أكو تصرف قطاعي، مساحة الاجتهاد، يعني كل واحد ضمن وزارته، ضمن قطاعه، ضمن حزبه، ضمن منظمته إلى آخره. هو محاكي الامام عمامه كل كبيره. فخميني ترى هذا هو حتى من أول يوم لما استلم السلطة، يعني خميني واعظ، مو مصرف للقرارات، يعني مو يقعد ويقول ويناقش الزراعة ويطلع بها بتوجيه، والصناعة ويقول كذا، والدفاع ويقول كذا. واعظ، فهذا الواعظ يكبر سنه، إذا تأثيره على القرار ده يضعف مع كبر سنه وتنحيه عن الحركة اليومية والوعظ الواسع. يقتصر بها فترة أخرى يطلع له على 4-5 يجيبوه بالصورة اللي شفتوها بالتلفزيون. فخميني صار يعني حالة تراثية موجودة، وبالاتجاه العام يؤثر بالضد من حالة يعتقد أنها هي لا تمثل رأيه، يؤثر
يؤثر هم كوعظ، هم يعني مو يحط حالة مقابل حالة فنية، ما عنده قدرة. الآن الشغلة بيد ابنه وبيد رفسنجاني بتحالف متفق عليه، والآخرين أيضا لهم تأثير قطاعي ولهم نفوذ ولهم إلى آخره، بس تأثيرهم ونفوذهم وحجمه مقارن بحجم التأثير القطاعي لأحمد رفسنجاني، أحمد خميني العفو ورفسنجاني. إذا مرحلة ما بعد خميني اقتربت. مرحلة ما بعد خميني احنا يعني حاطيها بحسابنا. السوفيت يعملون عليها والامريكان كدولة عظمى، يعني شلون ما يعملون عليها؟ لازم يعملون عليها. اذا اللي صار ما بيه مفاجأة، بس طريقته هي اللي بيها مفاجأة. طريقته اللي بيها مفاجأة. الخشية من أن الأمريكان بالذات وحلفائهم يتآمرون على حساب العراق، أي بمعنى يعطون للتعنت الإيراني ثمن من سيادة العراق. ترى هذه احنا فلا يوم راحت من تفكيري من أول يوم للحرب إلى يومنا هذا أبدا، وحذرين بيها إلى حد التفاصيل، إلى حد اللجنة الإسلامية. يمكن الرفيق طارق شافني كلش حساس زايد منها، قلت له موتها هاي اللجنة، هذه لجنة متآمرة، بالنتيجة تتآمر علينا ترى، يعني حتى توقف الحرب تنطي شيل إيران على حسابنا، موتها، لأنه الأمريكان موجودين بيها من زمان، مو اليوم، قبل أكثر من سنة، سنة ونص. وبدأ موتها بمجتمع خاص، ومرة أخرى انبغت علينا بعد القرارات السخيفة اللي نعرفها تآمرية. يعني أريح، يعني ماكو جديد، يعني لا نشبر. دول الخليج ترى صحيح دول الخليج صديقة لأمريكا بمعنى القرب الذهني من اللقاء على مساحة مشتركة لمفاهيم العصر المشتركة بينهم وبين أمريكا، لكن لا تعتقدون أن دول الخليج يعني محذرة من أمريكا، يعني لا تتوهمون هيك وهم. وبعدين لا يصير عندكم وهم أنه ما عندها دول الخليج استقلالية قرار إلى حد ما، في ظروف هي ما خايفة من أمريكا يعني تبطش بيها، لا هم عندهم تحليل وتفكير. وفي كل الأحوال دول الخليج ما مستعدة ترى تغفل من بالها أنه العراق يوازن إيران ويوازن سوريا، وسوريا توازن العراق وإيران توازن العراق، ما مستعدة تغفل من دبي إلى السعودية، كلهم يحطون قدامهم هذا. فإذا هاي الموازنة راح تظل قدامهم، يعني ما يمحيها أي تصرف أمريكي محق، لكن يؤثر عليها جزئيا بالقدر اللي أشرنا إليه، وهو أن التعنت الإيراني يحصل على مقابل على حساب سيادتنا أو على حساب مصالحنا أو على حسابهما، يعني بقدر. بعدين الأمريكان هذه سياستهم، هم دا يدخلون، وقال رئيسهم انه الحالة اللي دخلوا بيها هو بالسلاح، واحنا بحرب احنا وإيران. زين، لكن هل تعتقدون انه يقربهم الى مكان الضربة والتأثير هو انه العراق ينهار؟ الامريكان كمحللين كناس خارجيين، يعني العراق ضعيف يقرب الامريكان يغلي ورقتهم التسليحية في العلاقة مع ايران. لو عراق قوي انا اقول يعني عراق بقدر من القوة
أفضل من عراق ضعيف. في تصور لو أكون مكان الأمريكان لما أستخدم ورقة السلاح كمدخل إلى إعادة ترتيب البيت الإيراني بموجب نظرة مستقبلية في العلاقة بين أمريكا وإيران. يعني كمحلل يعني أنظر للأمور هالشكل. إذا الشيء الأكيد هو أن نتساءل إيش قد السوفيت يعتقدون أنه إطالة الحرب تخلي لهم نفوذ داخل إيران أو داخل العراق، إيش قد الأمريكان يعتقدون أنه إطالة الحرب تخلي لهم نفوذ داخل العراق أو داخل إيران. وهذا التساؤل موجود، مو جديد علينا احنا. للسوفيت أنا قلت لهذا الرجل صديق العرب يجي أو لنقل هو الإنسان الذي يفهم العرب أكثر من غيره، شو اسمه بريماكوف. قلت له بريماكوف أنت تقول لي إنه تريدون توقفون الحرب، قل لي على وجه التحديد. هذا يتناقض مع إيران متفرغة ضدكم في أفغانستان وعلى جمهوريات الاتحاد السوفيتي الإسلامي، فهذا شلون تحلوا؟ إيران إذا توقفت الحرب راح تتفرغ لكم. قال لي هذا تساؤل عملي ومشروع، ولكن احنا نحسب الحالة الإجمالية بالنتيجة الصفي أفضل أن تتوقف الحرب من أن تستمر. يعني الرجل ما نفهم، ما قال لا احنا ما فكريش ناس مبدئيين ما شنو، يعني ده يعرف اللي ده يحكي وياه إنسان يعني يفهم هذه الأمور، ومو بال69 يعني بال83 يمكن كان هذا الكلام أو بال84. أخير جاء وزير المالية الكويتي والمستشار اللي رادوا يوقعوا الإيرانيين والسوريين، جاء قلت له تسلم لي على الشيخ جابر بس تحلوا لنا مشكلة بتفكيري بعد ما حكيها لهم وياي. فعلا ما جيت حكي لهم وياي. قلت له الأمريكان نفهم ليش ما ينطون بعض الأسلحة للأردن، لأن الأردن على حدود إسرائيل، ونفهم ليش ما ينطون أسلحة للعراق، لأن العراق يقدر إذا أي دولة أخرى على الحدود الجغرافية مع إسرائيل تحارب والعراق يقتنع بأن الحرب مجدية يقدر يأذي إسرائيل. بس ما تقولوا لي أنتوا ليش ما ينطوكم سلاح؟ يعني وين لا تقدرون أنتوا تأذون إسرائيل ولا دولة تهددون المنطقة، ناس يعني معروفين بحجمكم وإمكانياتكم، يعني ما استحيت منه بهالأمور بس صغت هالطريقة.